انا جيت النهارده في مكان اول مره كنت اشوفه، فحبيت ان انتوا تشاركوني التجربه. واول حد قابلته كان مدام حنان. مدام حنان، انا ببيع السمك الزينه في سوق السيده عائشه. انا اتشرفت بيكي. حضرتك بقالك كتير هنا؟ بقالي 25 سنه. احكي لي بقى الموضوع. يعني انا ابتديت الاول كنت بشتغل ببيع الاكل بتاع السمك الزينه بتاع الدود ده، وبعدين بقى واحده واحده كده بقى ليا فرش زي ما حضرتك شايفه كده، وببيع السمك بس ببيع بارخص من محلات ما بتبيع يعني برضه. انت حضرتك منين؟ من حلوان. اهلا بيك. ففي ناس بقى محلات، انا بوزع محلات، في محلات بتاخد مني وفي انا ببيع للمحلات هنا. يعني حضرتك بتبيعي جمله؟ ببيع جمله وببيع قطاع اللي ربنا بيرزقنا بيه يعني، وببيع ارخص من المحلات يعني كمان. أيوة. وزي ما انت شايفه حضرتك كل انواع السمك عندي. كوي اللي هنا دون التلاتة ب10. نوعه ايه ده بقى؟ ماشي. كوي. اسمه كوي؟ قولي بقى. فهو بقى ايه يعني؟ احكي لي بقى المساحه دي لازما تكون في الحوض، يا اما بيبقى عندك فلتر بكوبايه واحده تلزقيه في الحوض كده بينضف لك الحوض ويغير دوره دمويه الحوض. لكن دي لازما تكون موجوده. تعالي بص حضرتك من هنا كده، بصي هي بتقوم بوظيفتها ازاي. هتبص تلاقيها حضرتك لازقه على الازازه، هي بتشيل الطحالب. صوره مش لا بصي لا صاحيه. ايوه هي هتبص تلاقي اللي في الارض بيتحرك اهو، بس هي بتمسح ماشي. ايوه بتاكل كل اللي في الارض الطحالب ديت. سبحان الله. في بقى حاجه تاني اسمها كات فيش. فين دي؟ زباله مش عندي منها. في كات فيش اللي هي السمكه القطه. ايوه. يعني ايه كات فيش دي بتنضف بقى زباله احسن من دي كمان، بتشيل الحوض. وعندي زرع طبيعي برضو مستورد برضو مش مصري. الزرعيه دي بتتباع ب 10 جنيه، بيبيعوها في المحلات ب 25 وب 20. انا لو عايزه اعمل حوض سمك يعني اخد بكام مثلا؟ اخد كام سمك؟ اعمل ايه؟ احكي لي كده. انت تعملي الحوض بقى وعلى حسب الحوض اللي انت تاخديه، على حسب المقاس يعني. في مقاس 80، في مقاس 50، في مقاس 30، على حسب المقاس اللي انت بتاخديه وعلى حسب السمك اللي انت بتنقيه، حسب ذوقك انت بقى. انصحيني بقى. ما هو انا انصحك، هو كل السمك حلو، ما فيش سمك وحش عندي. انت لو هتاخدي في البيت عندي حد هيقول على اكل عيش وحش؟ انت اختاري لي بقى على ذوقك. في فانتيل، في كوي، في بقى كده. في فانتيل زي كده، في كوي زي كده. انا النهارده عرفت حاجات كتير قوي ما كنتش اعرفها يا جماعه. انت جاي تشتري سمك؟ تحب تطلع معايا؟ اسمك ايه؟ عمرو. جاي تشتري ايه يا عمرو؟ جاي اشتري اللي هو ده اسمه ايه؟ بالوني. ايه؟ بالوني. اشمعنى ده؟ خش يا حبيبي. ده بيبقى عامل المنظر للمكان. بتشتري بكام بقى؟ احكي لي يعني. ممكن ناخد 3 ب10. 3 سمكات ب 10 جنيه؟ وممكن تاخدي الواحده حسب السمك. ده هو اللي هو البالوني ده وده مين اللي قال لك عليه؟ انت بتقولي لا يعني مين اللي علمك ده؟ كنت مثلا بنزل مع صحابي الاقيهم بيجيبوا شجعوني. يعني بتكلفك كام الحكايه دي كلها؟ 50 جنيه وتجيبي حوض صغير كده. الحوض ده بكام بتجيبه؟ ب 25 جنيه كام ده. يعني كل الموضوع يكلفك مثلا 100 جنيه؟ مثلا طب وريني كده هتشتري ايه؟ انا معاك اهو، يلا وريني. انت تعرف النوع ده ايه؟ الاسود ده؟ لا. انت في سنه كام؟ انا في اولى اعدادي. مفيش مدرسه بقى؟ لا مفيش اليومين دول. فنربي سمك. انا هستنى لما انت تشتري وهشوف. ماشي. انت عارف الانواع بتاع السمك؟ بالوني كده. ده اللي فوق ده ايه واللي فوق؟ انا بحب اجي اجيب ده. ده جاي اجيب لصاحبي. جاي تجيب هو شجع شاف انت جاي تشتري له سمك؟ لا. هو شاف السمك عندي اتشجع. انت اسمك ايه؟ احمد. انت ليه عايز سمك يا احمد؟ كده بحبه. انت منين؟ انا من حدائق القبه. جاي من حدائق القبه تشتري سمك من سوق اسمه سوق ايه ده؟ سوق الجمعه. ده سوق الجمعه اللي هو فين؟ اللي هو عند انا مش عارفه انا فين، في العيش السيده عايشه. السيده عيشه. السيده عايشه. طيب يا حبيبي انت جبت الفلوس يعني كام عشان تشتري سمك؟ جبت 70 جنيه. هيكفوا؟ انت ان شاء الله. حوض يعني؟ عندي حوض في البيت. جبت بكام الحوض؟ الحوض لا انا عندي حوض من زمان قوي مش فاكر بكام. يعني عشان اشتري سمك عايزالي 100 جنيه مثلا، اعمل لي حوض حلو كده في البيت. 70 100 طب انا اتعلمت منك وهعمل زي ما انت عملت. حاضر. شفت بقى؟ انت مهم دلوقتي. هتعلم منك. انا مبسوطه اني شفتك يا حبيبي. شكرا. دي ب7.5 برضه. دي ب7.5 برضه. دي ب15. ايوه. يعني لو انا هعمل حوض سمك مثلا تقريبا يكلفني كام؟ لا الحوض باكسسواراته هنا عند عم محمد كل المستلزمات. لا بتكلم على السمك نفسه. لا السمك دي بتاعت حضرتك انت اللي بتاخديها. اختار اللي على مزاجك. بالظبط كده. انا بشكرك. تحت امرك. قول لي بقى ده ايه؟ ده جبناه فانتيل. عباره عن ايه يعني؟ سمك حلو كده. بكام دول بقى؟
دولت الاتنين ب10. انت هتاخدهم تحطهم في الحوض في عندك؟ الحوض عند الواد الصغير. انت عندك انت؟ اشمعنى النوع ده اللي اخترته يعني؟ عشان حلو. ايه؟ عجبني شكلهم حلو. الشكل يعني؟ لكن ما تعرفش معلومات؟ لا النوع لا انت اللي اخترت له طبعا. عشان البنطلون حلو. عن تجربه بقى، انت شاري قبل كده. ماشي، انا مبسوطه ان انا شفتكم. شكرا يا حبيبي. احكي بقى بتعمل ايه السوق الجمعه؟ مفيش اهو بنبيع حمام وبنشتري حمام وعصافير وكده. انت شغلتك الحمام ولا العصافير؟ لا الاثنين الحمد لله. يعني انه اللي بيكسبك اكتر او الاكتر؟ والله ما كلها رزاقه بتاعت ربنا، بس كله شغال بس لو بتشتغل في حاجه معينه تشتغل في انه اكتر؟ لا حمام طبعا. بكام مثلا؟ احكي لي كده وريني. بص في حاجه دي حاجه اسمها ابل اخضر، دي انت عامله 250 جنيه. في ده دي ممكن تبيض يعني وتخلف؟ بتبيض وبتخلف وشغاله وعادي. يعني لو قابل مع بعض 2 ونص. في ده حمام تحضين، ده كلها حاجه حمام. في حاجه اسمها كريزلي. زينه ولكن ما يتذبحش ما يتاكلش. لا الحمام كله بيتذبح والحمام كله بيتباع والحمام كله بيتاكل. يعني دي ممكن تتاكل؟ ممكن تاكل عادي مع حمايه عادي، خيرة ربنا. بتاكل عارف اللي بيبقى ارخص شويه. ما هو عشان بيبقى بلدي. لكن ده ايه؟ دوت مش حمام بلدي، ده حاجه اسمها وزار. اسمها ايه؟ وزار من انواع الوزار، ده قبل اخضر. ده مش مصري يعني؟ مش قصه مش مصري، هو مصري عادي، بس ده حمامه غاليه شويه. بدل ما اجيب حمامه ب 20 جنيه كلها، اكيد مش هجيب فرد حمام ب 200 جنيه اكله. طب ايه الحمام اللي هو الزاجل ده؟ الزاجل دوت حضرتك اللي هي بتمشي مسافات. انا لا، ما انا فاهمه، انا الاقي منه هنا في السوق يعني؟ تلاقي منه هنا في السوق كام بقى طبعا. بيبيعوا؟ ممكن جوز ب 200 جنيه، جوز 300 جنيه. بيحطوا فيه الرسايل والحاجات دي؟ لا الحاجات دي فاهمه انت بتبقى على حسب المحافظات بتاعتهم، فين بتودي في بلاد وبتاع وكده، بيبيعوا بشهادات. وفي حاجات اللي هي العاديه ماشيه معانا في السوق دي بتتباع عادي بس. ايوه. طب انت فين العصافير بقى اللي عندك؟ انا والله انا حاليا دلوقتي معايا دكر فيشر، ده بس اللي موجود حاليا دلوقتي. اسمه ايه؟ ده دكر فيشر. يعني ايه ده كان فيشر؟ هو بصي ده انواع من انواع العصافير. ده دكر مصري ولا مستورد؟ لا مصري. ايه بقى؟ احكي لي برضو ايه ده؟ ايه ده نوع من انواع العصافير. بكام؟ ده الناس بتاخده ليه كده يعني؟ الناس ده عشان خاطر تربيه يعني بياخدوا. افضل حاجه ممكن حد يشتريها لو حابب يربي عصافير ياخد ايه؟ ممكن مثلا جوز استرالي، ممكن مثلا لو هو لسه مبتدئ جوز استرالي نفسه في قص كوكتيل، جوز الكوكتيل هتعمل سكه 100 جنيه. بسيطه يعني؟ بسيطه. والجوز زي دول تعملوا سكه 400 جنيه. يعني الدكر دوت اللي لسه جايبه ب 200 جنيه دلوقتي. انت جايبه ب 200 جنيه؟ وهتبيعه بكام؟ 250 مثلا. بالظبط كده. ما انا بعرف ابيع واشتري على فكره. اللي انت عايزاه. كان يا جماعه. مين حابب يطلع؟ شرفتينا. الله يخليك. اسمك ايه؟ جاي تعمل ايه هنا في سوق؟ جاي اشتري حمام وحاجات. اشتريت ايه؟ لسه هو اشترى تعبان. انت اشتريت تعبان؟ ايه يعني؟ فهمني، ده ايه تعبان بجد ولا ايه؟ بتخوف بيه العيال بس. انت جاي بتخوف بيه العيال؟ مربي عصافير ومربي حمام. يعني انت ليه بتخوف العيال؟ بالرازي فيهم. بترازف العيال ليه؟ انت منين؟ انا من المقطم. وانت جاي مخصوص السوق بتاع السيدة عيشة عشان ترازف العيال؟ لا جايين نشتري حمام. بكام بقى التعبان ده؟ 30 جنيه. انت بقى بترازف ازاي؟ فهمني يعني. لا بنجيبه ونرمينه على الارض. طبعا اول ما حد هيشوف التعبان هيتجنن. هيجروا منه. بتستفيد ايه؟ بتحس بالنشوة بقى وانت بتغيظ العيال يعني؟ يعني هو ده الهدف؟ ما انا بقى مربي كوكتيل ومربي حمام بس. وترازي العيال تاني بايه بقى غير التعبين؟ بس كده. بس ده غلط. لا التعبان ما تبصمش. طب انت لما تخوفني وترهبني ده غلط. ايه ده غلط. لا دول بياخدوه عشان يعملوا بيه التيك توك. ايه؟ بياخدوه يعملوا بيه فيديوهات في التيك توك. انت بتعمل فيديو في التيك توك انت كمان؟ ايه؟ انت عندك تيك توك يعني؟ بعمل فيديوهات على التيك توك. عندك صفحة اسمها ايه على اليوتيوب؟ بتعمل فيها ايه بقى يا وليد؟ حاجات عن الشغل كده بتشتغل ايه؟ حداد. عشان كده اديك مليانة فاهمة. طيب ايه، انا مش عارفه اقول لك ايه والله، بس انا هقول لك بلاش ترهب حد، حرام. انا مالي بيه. حرام. ما هو ده نازل عشان يجيب واحد عشان نعمل بيه حاجه، نعمل بيه فيديوهات على لا، هات اليوتيوب. حاجه مثلا مفيده، هات حمام، هات عصافير. انا مربي حمام ومربي عصافير. او ربي تعبان برضو، بس ما ترهبش الاطفال يعني، حرام. ماشي؟ ماشي. اسمك ايه؟ اسمي يوسف. ايه؟ اسمي يوسف. ماشي يا يوسف، مع السلامه.